شنو اكل بيومي. سويت بيضتين سلق، توستاية عليه شويونه جبن، وخليتها بالميكرويف تموع. ال lunch طول اليوم بالبيت، مثل ما تشوفوني بالبيجامه literally، ما دا اسوي اي شيء، قاعدة بس اسوي editing. خيار، هذا نوعية من الصوصج، احنا هنا مالت تركي وحرارة، افوكادو وياها كرفس وياها شوية ليمون، half a cup مالت cottage cheese، شوية mustard، واكيد mustard and cottage cheese، كلش طيبة. شاي اخضر، خاشوقتين صغار شكر. ما دا اصور لكم كل قد اشرب مي، بس تقريبا لحد هسه انا مش شاربة 4 من ذولا. وبأي صار مالتنا الشاي، اروح اشرب الشاي وكمل ال fiber. طبعا انا اخذه يوميا، يعني ما اجوع ابدا بالليل حقيقة. خليه هيك خاشوقة، okay، ونضيف نص هذا. تخطوه، ما تشربوه بسرعة راح يصير ثخين. انا طلعت ورجعت وكل هذا انا كل ما اكله by the way. lip combo جديد. لازم تشربون مي لان ما تريدوا يوقف هنا بال throat، لان يسبب مشاكل اذا يوقف هنا. شربوا مي هواية، هذا ممكن بعد glass يعني مي، على مود ما يوقف ببلعومكم ويخنقكم. ما اكلت شي بعد، هذا هو، هذا كل اللي اكلته. هذا كان فيديو اليوم، اشوفكم فيديو ثاني. bye bye bye.